كشفت اليوتيوب المغربية الملقبة بالميمة عتيقة عن أنواع السحر الأسود الذي يدفن في المقابر المغربية. وأكدت أن الدافع وراء إظهارها لهذه الأعمال الشنيعة هي فقدانها ابنها ذو 38 سنة بسبب السحر الأسود، تاركا وراءه عائلة مكونة من ثلاثة أطفال وأرملة. ها هو مسكين هو وبنيتو. شكون منكم يدفن هاد الشاب، هاد العزري في عمره 38 سنه؟ شكون يصبر عليه؟ شكون منكم؟ الوليد مشى ضحية السحر، مشى ضحية السحر. ها هو وليداتو، 38 عام، مشى ضحية السحر. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ها هو كان وليدي مرضي ومهدي وحنين وطيب وحسن الكلام وحسن الخلق ويصلي، ولكن بغاه الله داه الله. هو عزيز وربي عز منه. بغاه الله وداه الله، هو عزيز وربي عز منه. شكون منكم الخوت يدفن هاد الشباب؟ شكون منكم الخوت يدير هاد الشباب وهاد الزين تحت الارض؟ ولكن حبوا الله، حبوا الله. الحمد لله والشكر لله على نعمة الله. الحمد لله والشكر لله، ما عطى ولله ما خاذ. شكون منكم يدفن هاد الزين وهاد الشباب؟ كان مهدي ومرضي وكان من اطيب خلق الله، ولكن السبب ديالو الاسحار، السحر، السحر، السحر اللي دار يا ولدي. وظهرت في فيديو نشرته على قناتها وهي تفكك أحد أنواع السحر الأسود، وهو السحر الدمية الخطير الذي يدفن في المقابر. تقوا الله، تقوا الله وتوبوا الى الله. سيروا تسامحوا مع الناس. اللي دار شي واحد شي حاجه يمشي يحيدها ليه. دخلت عليكم في الله، اللي دار شي واحد شي حاجه يمشي يحيدها ليه. تقوا الله، راه الموت كاينه وتكون. شوفوا، هانت هانت هانت، باش الانسان يبقى يتعذب، باش واخا تصب الشتا هادشي ما يقيسو، ما يتفك ما والو. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. تقوا الله، تقوا الله. وأكدت الميمة عتيقة من خلال تجربتها الشخصية على العدد الهائل من الضحايا الذين ضاعت حياتهم بسبب هذا السحر المخيف، وانتهى بهم المطاف في الشارع ليكونوا عرضة للتشرد والاغتصاب. وكفوا ايديكم عن الشباب ديالنا، وكفوا ايديكم على وليداتنا، وكفوا ايديكم عن الامهات ديالنا. يا ما من ضحايا مشاو بسبب السحر. كاين اللي مسكين دابا عريان حفيان ياكل من البراكس. كاين اللي مسكين دابا معرض للعصا، معرض للجوع، معرض للاهانه، معرض للاغتصاب. واش ترضيك انت دابا راقد، واحد الوليد راقد في الزنقه؟ واش ولدك واكل ولاد الناس في الزنقه؟ واش ولدك مغطي ولد الناس في السمر؟ تقاو الله، تقاو الله الشباب، تقاو الله، تقاو الله. وراكم شردتوا الاطفال، شردتوا النساء. راه شحال من وحده خرجتوا عليها الصواب فاهمه مع راجلها، درتوا لها عمل سحري، شردت، الراجل هرب، المراه ولات في الشارع معرضه الاهانه، معرضه لشرب الخمر، معرضه للدخان، معرضه للعصا، معرضه للكرفيس، معرضه للمرض، معرضه للاهانه. الوليدات شردوا. ترضيك في وليداتك واكلين شاربين كسيين مسطين، ولاد الناس مشردين في الزنقه؟ تقاو الله، تقاو الله. ومن يتقى الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. راه المسلم خو المسلم، راه حنا كاع مسلمين، ما نضروش بعضياتنا. تقاو الله. وقامت الميمة عتيقة بتفكيك سحر الدمية الذي يدفن في المقبرة، والذي تم تغليفه بالبلاستيك جيدا حتى يظل سليما ولا يبطل ماء الشتاء مفعوله. عباد الله، هانت هانت هانت، باش دابا هادشي يبقى جديد ويبقى ما. والكل مشعوذ ومشعوذة وساحر وساحرة، إليكم مقعد في النار. عذبتونا وحرقتوا قلوبنا على اولادنا وعذبتوهم، اليكم مقعد في النار. وما راه قسم عليهم الله. تقى الله، واللي داير شي واحد شي حاجه يمشي يفكها ليه ويحيدها ليه. ولم يتم تغليف سحر الدمية بالبلاستيك فقط، ولكن تم تغليفه أيضا بثوب كفن الميت لتدمير الضحية بشكل شامل. هات بارطاجيو وليداتي، بارطاجيو، بارطاجيو، رد على الخير كفاعلي. بارطاجيو. كفن. بارطاجيو، كفن هذا. بارطاجيو وليداتي، بارطاجيو، بارطاجيو، رد على الخير كفاعلي. بارطاجيو، بارطاجيو وليداتي، بارطاجيو. والله يحفظكم من كل اذى ومن كل سوء ومكروه، والله يكون معاكم، والله يساندكم، والله يحفظكم من شر الخلق ومن الاذى. الله يحفظكم وليدي من كيد الساحرين ومن كيد الشياطين. وأظهرت الميمة عتيقة الدمية المليئة بالطلاميس، كما تم ربط قدميها بشكل محكم حتى لا تعمل شيء لمقاومة السحر الذي خصص لها. زيد لنا يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى ما جئت به من السحر ان الله سيبطله. قال موسى ما جئت به من السحر ان الله سيبطله. قال موسى ما جئت به من السحر ان الله سيبطله. ان الله سيبطله. ان الله ولا يصلح عمل المفسدين. ان الله ولا يصلح عمل المفسدين. حسبي الله ونعم الوكيل. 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 كل ساحر وساحرة. الله ياخذ الحق. الله شوف. مكتفين حتى من الرجل. هات مسكينه مكتفه من الرجيلات. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم هذيك الحروف يتمسحوا. حسبي الله ونعم، شوف مكتفينا من الرجيلات. كما تم ثقب الدمية بعدد كبير من الإبر لتحس الضحية بالآلام في جميع أنحاء جسدها. تمسح المونيك. شوفوا مسكين الرجيلات فيهم البراوات. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء لا في الارض ولا في السماء والسماء العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء لا في الارض. شحال من إبرة كاينة؟ 3، 4، 5. في الركابي، في كل شيء. 6. باش كلشي يضر. شوفوا مسكينة. الله يا رب، عفوك وغفرانك يا رب، عفوك وغفرانك يا رب. كما وجدت الميمة عتيقة حرز تم وضعه داخل الدمية وكذلك شعر الضحية للحصول على أكبر مفعول من هذا السحر الخبيث. الوكيل. فيها شي حاجه؟ فيها شي حاجه لداخل. حسبي الله ونعم انت ديري لها مسكينه في كلشي. حسبي الله ونعم الحجاب الوكيل. هذاك الماء. شو مسكينه الحنيكات، الفويم، كلشي. لا حول ولا قوه الا بالله. الودينات. حسبي الله هذه ونعم حاقد هذه. حسبي الله ونعم الوكيل. شوف الفقيه، شوف شوف كما دنتي تودان. شوف شوف. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله. شو الشعر، الشعر، الشعر ديال الدرجه مسكينه. الشعر كب لي المهنه. قال موسى ما جئت به من سحر إن الله سيبطله. وتم دس صورة الضحية في الحرز الذي وضع في سحر الدمية. وأكدت الميمة عتيقة أن هذا النوع من السحر قد أدى إلى تعذيب العديد من الناس وتشريدهم لدرجة القيام بجرائم قتل أقاربهم من أم وأخت وزوجة. بارطاجيو وليداتي، بارطاجيو. وراه السحر من اكبر الكبائر. والله السحر ما يشوف ريحه الجنه. والله السحر ما ينال الرحمه ديال الله. 40 برا. والله السحار ما ينالش الشفاعه ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذه سيدنا يوسف. التصويره. لا حول ولا قوه. صوير صوير. لا، شوفوا الخوت، شوفوا الخوت. لا انت الفقيه ضل تعذب في وليدات الناس وتشد في الفلوس وكتعيش على دماء الخلق وتعذب في الشباب، شي عريان، شي حفيان، شي قاتل مو، شي قاتل اختو، شي قاتل مرتو، شي قاتل ياكل من البراك شي. وفي الأخير فككت الميمة عتيقة سحر الدمية الذي يدس في المقابر ويجهل إلى حد الساعة مصير الضحية. للمزيد من المعلومات عن عالم السحر المغربي لا تنسوا قراءة كتاب Sneaky Showbiz أو المشاهير والسحر الأسود الصادر لحد الساعة بالإنجليزية، الإسبانية والفرنسية، ولا تنسوا الانخراط في القناة للمزيد من قصص السحر بالمغرب.